خويا. لا، اسمح لنا اخويا، اسمح لنا بزاف اخويا. صحيح. كرتي يحكوا معايا. اسمح، ربي يحفظك. شريكي خير هدية متحلى بخير، parce que يجي فيا يجي في شعب قادر يموتوا ناس. والسلام عليكم لما صحيح. ربي يحفظكم يا الله. مهدي درناها قدام الناس الكل اللي كانت تتبع في l'histoire من الاول. هذه مش ناك شغل جايين هنا في التيك توك باه نديروا حكاية. لما حكينا فيها لما Alger عنابه عنابه Alger. Non خالتي عنابه ولاد فاميليا، وتحياتنا عباد ماشي حقارين، عباد الرجال ربي يحفظهم يا تحياتنا لهم. يا ولدي واحد ما يحقر على وما تصلي على النبي محمد وسامحنا وبارك. صلي على النبي محمد وانزل الناس منازلهم. بارك. السلام عليكم مدينة. كان والو كان والو حاج. السلام عليكم. ربي يحفظكم الله. ان شاء الله ان شاء الله مقبولة ربي ان شاء الله ان شاء الله يصفي القلوب. تاع الجزائر راكم راح يديروا فتنة منيكه، هو على النبي ما حط عليا انا، راكم انتم اللي قاعدين دير يا Alger، علاه تحرموا عليا Alger يا واحد. انا عندي كواغط نديرها نروح نحوس بلادي، عندي حراش ندور فيها في راحتي، عندي حراش بلادي، خلونا من فتنة خاوتي برك. كيما كاين ناس في Alger يديروا في الفتنة. خويا يما مرينا ما نحكش شكون يعطوني carte séjour. الله يشافيها الله يشافيها الله يشافيها. شاكور اسمعني دقيقة شاكور.